السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ المهم، كيف ما شفتوا معايا الفيديو اللي فات، كنت ركبت فيه الخيمة وقاديتها، وملي كملت مشيت جلست شوية في la piscine، ودابا جات الوقيته ديال الغدا. الصراحة واخا ال camping هنا فيه ال restaurant وكلشي متوفر، ولكن انا ما بغيتش نمشي ليها، بغيت نعيش داك الاجواء ديال الطبيعة وانا كنطيب بيدي ونعيش التجربة يا على حقها وطريقها. كيعجبني بزاف الصراحة الطياب على برا. وبغيت ننصحكم واحد النصيحه، شوفوا، واخا الانسان يكون بوحديتو ماشي ضروري يعكز ولا يبقى جالس في الدار. بالعكس، الانسان خاصو يخرج يستمتع بالحياة ويمشي يدور ويغير الجو ويكتشف بلايص جداد واخا يكون بوحديتو. هانتوما كيف كتشوفوا، انايا جيت بوحديتي ودوزت هنايا يومين، كانت top top top، وكانت اول تجربه ليا. وإلا بغيتو تشوفوا الرحلة بالتفاصيل، كيفاش دوزت هاد 48 ساعة هنايا، راني حاطه جوج فيديوهات مفرقين، حيت الفيديو كان طويل وقسمته على جوج. راني حاطاهم في اليوتيوب، الرابط هو كاين هنا منزل في ال bio، دخلوا وتفرجوا فيهم، غادي تشوفوا كلشي بالتفاصيل. الصراحة والله كانت تجربه واعره، كنصحكم تمشيو تجربوها. واخا تكوني اختي بوحديتك، سير اختي ال camping وعيشي هاد الاجواء، الصراحة والله. المهم البنات، نخليكم دابا، وان شاء الله راه مازال غادي نحط لكم جوج فيديوهات اخرين ديال كيفاش كنطيب العشاء وكيفاش وجدت الفطور. يلا بسلامه عليكم، نتشوفوا في الفيديو الجاي ان شاء الله. bye bye.